رابح، واش سر الميلفاي تاع المزاير؟ ميلفاي تاع المزاير معروف، هذه المنطقة اول حاجة معروفه، طيبون اهلها ما شاء الله. الميلفاي حنا في المزاير معروف، كاين بزاف les pâtisseries هنا في المزاير. الله يبارك. كاين عميرات، كاين بهلول، كاين الكميتي، كاين بواب، كاين ما شاء الله. كما نقولوا هذه اليوم المزاير صارت قبله سواء بالفراوله في شهر في الصيف، فصل الصيف، وسواء كذلك هنا في رمضان بالميلفاي ما شاء الله. شهر رمضان شهر القران، شهر الرحمه، شهر رمضان دائما لازم كما نقولوا نفضلوه مثل ما فضلوا ربي سبحانه. ربي سبحانه خير رمضان، قال لك شهر رمضان الذي انزل فيه القران. ما دام ربي سبحانه ميزة بالطاعات، احنا كذلك لازم يكون عندنا ميزة خاصة، مش في المأكولات، مش في حوايج واحد اخرين، ولكن في الطاعة بالدرجة الاولى. الله يبارك. بارك الله. خويا رابح، الاجواء تاع رمضان هنايا كيفاش راكم تفوتوا؟ كيفاش راكم تصليو التراويح؟ راكم تديو راح حق رمضان كما يقولوا لازم؟ والله ما شاء الله، شوف رمضان يعني كما يقولوا خاصة التراويح، لما شوف لما تروح المسجد وتصلي صلاة التراويح تحس بأنك ولدت من جديد. نحكي لك هنايا ثاني على ال mouvement كما يقولوا في العشية، خاصة بعد العصر، تلقى الناس تجار يخدموا، تلقى مثلا الناس كما يقولوا اللي ما عندوش ياكل. علاش من بكري حنا يهضروا يقول لك اللي عنده ياكل في رمضان، اللي ما عندوش ياكل في رمضان؟ الخير علاش؟ يزداد. لانه ربي سبحانه مادام فرض هذا الشهر باش نصوموا، كتب عليكم الصيام، مادام ربي فرضه على باله واش كاين واش ما كانش. لذلك هو شهر الرحمه، شهر القران، شهر النفحات، لازم نستغلوه في الطاعه، في العباده، parce que رمضان كي يفوت اليوم او ما يزيدش يرجع، يعني والله ما زاد رجع، يعني الفوت اليوم تاع رمضان وما يرجعش الى يوم الدين. العبادة الوحيدة التي اجرها الى الله. الى الله سبحانه وتعالى، الا الصوم فهو لي وانا اجزي به. تحية المتابعين تاع جيجل الجديده، بارك الله فيكم، سواء انتم المسيرين سواء المتابعين تاعكم. ان شاء الله يكون رمضان هذا بداية الافراح ان شاء الله ونهاية الاحزان. ربي يعاودوا ان شاء الله نزيدوا نصوموا رمضان ورمضان ورمضان ان شاء الله. وهذا ما كان، ربي يعطيكم الخير وبارك.